أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو اختلاف الليل والنهار أفلا لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا I
يقولون لله قل أفلا تذكرون قل وانت السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا سيقولون لله قل أفلا